مشكلة خبر. أنت من وين؟ ها؟ أنت من وين؟ اليمن. يمن. أنت ماما بابا وين؟ اليمن. إلا إيش الآن الساعة كم؟ الآن الساعة كم الآن؟ 12 زيادة الساعة 1. أنت إيش في مني؟ ها؟ ما في رو بيت؟ بابا ماما ما في موجود؟ وين بابا ماما وين؟ اليمن. أنت واحد نفر بس مني؟ لا أنا حوان. كيف يجي؟ قلت عليك. كيف يجي مني؟ قلت عليك. والله والله. ايش يريد في يريد اكل شيء فلوس ها ما يريد اكل متروس حبيبي ها এতে টাকা টাকা লাগবে ইয়া লাগবে খাওয়ান টাউন লাগবে না ফিরি দাক্কেল মেরি দাক্কেল ها فلوس ها ما شاء الله ما شاء الله انا شفت كم فلوس موجود مشان بس حبيبي هذا نمونة ما في زين انت رو نفر خبر جيب فلوس صح هذا زين لا ما في زين ما في زين صح انت بابا ماما معلوم انت بابا ماما معلوم انت سوي هذا نمونة الله اعلم كيف هذا نمونة والله لازم দেন 200 পয়সা লই 500 পয়সা দিয়ে দেন গিভ هذا تعال ايش اسمه انت حبيبي عياش. ها عياش. عيار ايش عياش. عياش ما شاء الله ما شاء الله اسم مال انت زين والله حياك الله سوي سلام سلام عليكم